ما تنساش تعمل اعجاب وتشترك في القناة وفعل الجرس. السلام عليكم، معاكم محمود مسلم من قناة مودي سوبر اكس. في الفيديو ده هوريكم تجربتي في كورس الفري دايفنج. بتخلص شوية اسئلة واوراق التسجيل، بتشوف مقاسك في البدلة والزعانف اللي هتكمل بيها الكورس. من مشاكلي ان رجلي مقاسها كبير، كنت خايف ملاقيش مقاسي. ابتديت الكورس على طول، ما كانش فيه اي مشاكل في النظري. اللي خلاني اخد الكورس ان بقالي كتير في مجال السكوبا دايفنج وعاوز اخد حاجة جديدة بقالي فترة. وجي وقت الجزء العملي اللي في المية. المدرب اللي معانا بيجهز الحبل اللي هنمشي عليه بطريقة سطحية في مية مش غويطة. هبتدي دلوقتي امشي في خط مستقيم، والحركة بتاعتي بتبقى بالطريقة دي. بقالي اكتر من 10 سنين بغطس بتنكات. الحركة في السكوبا دايفنج وطريقة السباحة غير الغطس الحر تماما. عن الاحساس وانت من غير تانك على ظهرك وبي سي دي وبتتحرك بكل سلاسة، احساس ما يتوصفش، لازم تجربوه. الغطس الحر انت بتكتشف العالم تحت المية بمعدات قليلة وبنفس واحد بس، بتغطس وانت وتدريبك وقوة تحملك. بعد ما بتتعلم التكنيك في حمام سباحة او على عمق متر مثلا، بتدخل في المية المفتوحة عشان كل مستوى في الفري دايفنج وليه العمق اللي لازم تنفذه عشان الكورس يكمل بنجاح. سبحان الله، السمك حواليك في كل مكان، ممكن تلاقي قرش في ظهرك عادي جدا، سلم عليه وما تبص. من الحاجات اللي خلتني اتدرب على الفري دايفنج اني نفسي انزل اصطاد بنفسي بالهربون، وده ما كانش هيحصل غير لما اتدرب على الغطس الحر. احلى حاجه لما تلاقي ناس معاك تشاركك في الكورس وبنشجع بعض. ده الانستراكتور اللي خدنا مع الكورس، مساء الفل. احلى حاجه ان المدرب بيصبر عليك كتير لحد ما تاخد نفسك اللي هينزلك العمق اللي المفروض تنزله، وعلى اقل من مهلك خالص، وخد وقتك مره واتنين وعشرة لحد ما تنجح. وانت لسه بتبتدي الفري دايفنج وتسمع ان في ناس بتحبس نفسها لاكتر من 11 دقيقه، تقول يا ده لسه بدري قوي عليا. وانا نازل ممكن ما اكملش لحد العمق المطلوب مني في الكورس، واحس اني مش قادر، لازم اطلع على السطح بسرعه. مع الوقت والتدريب على حبس النفس الموضوع بيبقى اسهل. الرياضة دي بتساعد على الاسترخاء وتبني القدرة على التحمل، وبتقلل فقدان الذاكرة، وبتهدي العقل، وبتعلي الصحة العاطفية والوعي الذاتي. الغطس الحر بيساعد كمان على مرونة الجسم وزيادة الدوبامين والسيروتونين اللي هما مسؤولين عن هرمون السعادة. البنت دي كانت بتاخد الكورس معايا زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجة الهدوء. هي نزلت والمدرب نزل وراها عشان في سيناريو بنتعلمه ازاي ننقذ بعض واحنا بنغطس لو حد حصل له مشكلة. المدرب بينزل على طول وراها، وهي دلوقتي هتطلع بيه على اساس انه غرقان، وهي بتحاول تنقذه، وده سيناريو احنا بنتدرب عليه. صدقني كل حاجة بالتدريب والمثابرة هتوصل لها، وده في أي حاجة في حياتنا مش في الفري دايفنج بس. أنا بحاول أسترخي وأهدي نفسي خالص عشان الغطسة اللي هنزلها لازم أنزل على العمق المطلوب مني.
الكورس بيبقى على يومين، بتتدرب على حبس النفس وبتتدرب على الداك دايف. واول لما بطلع على سطح تاني بعمل ريكفري، بتنفس بطريقه اتدربنا عليها وبخلص وبقول للمدرب انا تمام، بعمل الاوكي ساين. يا ريت تجربوا الفري دايفنج او حتى السكوبا، وان شاء الله نغطس في يوم مع بعض. يا رب تكونوا اتبسطتوا وعرفتوا حاجه جديده. كان معاكم محمود مسلم، مودي سوبر اكس.